احكي لنا بالحب، حبيبتك اللي عايفتك واللي الليل ما تنام على مودها وتنزل لها قصائد واغاني. لا، شو السالفه؟ راحت. احكي لي. شو اسوي علاوي؟ سولف لي، سولف لي تفاصيل، خلي الناس تعرف. علاوي، يعني صدق، يعني غير اول مرة اشوف روحي مكسور. كسرتك؟ اي والله، اي العباس. الله يوفقها، تحكي صدق انت. راحت الزوجة. لا، هي فد انسانه يا اخي، بالقران راحة. لا، ليش؟ سبب المشاكل اللي بينهم؟ المشاكل طرف ثالث علاوي. روعه ومؤدبه وكلش احبها، خسرتها. اي لا، ما مشتاق. اي لا والله مبين مشتاقين. وجه لها كلمة على كاميرتك، وجه لها كلمة. انا بخير والله، بس ما طول بعد. زين، انت قلت لك مشتاقة لك؟ اي لا. إيه يا اخي، اي يا اخي، اي مشتاق. اذا دزت لك message. علاوي، تحكي صدق انت؟ تتواصل وياي؟ عزة نفس ما اجاوب لو الدنيا تنقلب. بعد شلون مشتاق؟ شنو على المزاج؟ هي تروح سنة ترجع لنا وبتقول لي الو. شنو علاوي، وين قاعدين احنا؟ خلينا نسمع ايش كاتبها. كتبت لها: بس حسافه تطيح دمعة الشخص ما يسوى الا تقلب عشرته وكلها مو حلوه، حسافه تضيع سنينك بحب انسان لا خلى له قيمة ولا عرف يوم. الله. اي، ما خلى له خط رجعه، استعد وانسخ. زين. مو؟ اكيد. وكبر قلبك وقول الفراق اشوف، وهي ما يفهمك ما تعيش بخير، ما يضحك وياك الطايح حبه. الله. انسى. راحت واحد. بعد غير انسى ولملم جروحك وخذها وياك، مرات الجروح تعيشك بنشوة. الله.